كيفاش demander code ECCP تاعك بال mise à jour جديده. ايوا تبع معايا مليح و concentré. الحاجة الاولى نروح للموقع eccp.poste.dz، من بعد نكليكيو على تسجيل الدخول. هنا نروحو نكليكيو على تحميل الاستماره. ايوا هذه هي الاستمارة تاعنا اللي بها يمدونا الكود تاعنا. دروك نعمروها بالمعلومات تاعنا. المنطقة الأولى نحطو الاسم واللقب تاعنا، نزيدو رقم الهاتف، هنا نكتبو numéro CCP وهنا ال clé. المنطقة الثانية نكوشيو على بطاقة التعريف الوطنية، نزيدو نكتبو numéro la carte nationale تاعنا وتاريخ الصدور تاعها وجهة الإصدار، ومن بعد هنايا لتحت نديرو ال signature تاعنا. من بعد ما نكملو ملء الاستمارة تاعنا جوانتيو مع فوتوكوبي تاع la carte nationale تاعنا. من بعد نتوجهوا لأقرب مركز بريدي قريب لينا، نمدوا الاستمارة و photocopie la carte nationale تاعنا للعامل، ومن بعد العامل راه يعطينا وصل فيه الكود تاعنا. بعد ما تفوت 24 ساعة ارجع للموقع eccp.poste.dz وكليكي على تسجيل الدخول. ايوا هنا عمر numéro compte CCP تاعك sans clé، وهنا دير الكود اللي مدوه لك في la poste، ومن بعد كليكي على تسجيل الدخول وكمل الخطوات المتبقية.